सूरतुल गाशिया मक्की है, 1 रकू और 26 आयात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हल अताका हदीसुल गाशिया वुजूहुन यौमइज़िन खाशिअह आमिलतुन नासिबह तस्ला नारन हामियह तुस्क़ा मिन अयनिन आनियह लैसा लहुम तआमुन इल्ला मिन ضريع ला युस्मिनु व ला युग़नी मिन जूअ وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم